واو، جايباكم واحد المنظر واعر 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 واعر. كابو نيغرو ومن لا يعرفه. كابو نيغرو ومن لا يعرفه. شوف شوف شو الدنيا، شو الدنيا، شو. هبطت اليوم نشوف شي ناس هنا من زمان، الدنيا تبدلت وزيانت تبارك الله. شوف هذا المكان سياحي، سياحي مغربي أكثر من سياحي أجنبي. في أجنبيين أكيد، أوروبيين، خليجيين، من العالم كله ما شاء الله وتبارك. هانتوما معايا تشوفوا هذا المنظر الزوين. دابا حيت العطلة ومع هاد الكوارث ومع هاد الأزمات، يعني الكرا كان قليل الناس، وواحد حتى الجو، جو بارد بارد بارد، جو بارد، جو بارد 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 بارد، جو بارد بارد. هاد البلاصة كيقولوا لها الجولف. شوفوا لهيه المنظر كي داير. شوف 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 الدنيا كيف. روعة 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 روعة. مكان ما نقدرش نوصف لكم هذا المكان، ما نقدرش نوصف لكم هذا المكان. اللي جا للمغرب وجا لتطوان راه يعيط ليا نجيبو لهنايا. ومرحبا والف مرحبا. شوفوا البحر من الليل، واخا الجو راه بارد، الجو بارد، ماشي بارد بارد شتوي، ولكن بارد بارد صيفي. والحمد لله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. غنقرب ديك البلاصه باش تشوفوها معايا مزيان. كون عندي الويفي في التليفون ندير لكم بث مباشر. شوفوا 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 شوفوا، تمتعوا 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 معايا. شوفوا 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 مكان الشخصيات هنا، يعني الشعب كله من الفوق الى التحت. شوفوا شوفوا، لكن اكيد. شوفوا شوفوا، واو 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 واو. وجيت على اساس نصور لكم. شوفوا بحر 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 بحر. والهيل تحت راه مارتيل، البلاصه اللي انا فيها مارتيل، والهيل جبال تطوان. ما شاء الله راه الدنيا تغيرات، الدنيا تبدلات. مثلا هاد الدكان ما كانش هنا، محل البقاله ما كانش هنا، دكان يقولوا ليه هنا دكان، محل كيبيعوا فيه ولا market، ها هو mini market. شفتوا يعني محل تجاري صغير. شوف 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 شوفوا ما شاء الله وتبارك الرحمن. واكيد اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، شافي مرضانا ومرضى المسلمين، وفك نكبة غزة يا رب العالمين. ما بغينا والله الا القلب حزين والله العظيم. لا كنشوف شي اخبار الا انا والله العظيم الا كنبكي بالله العلي العظيم. والحمد لله ناس ابرياء كتموت وصافي. يلا انتم معايا في هذا المنظر الجميل. ما بغيتش نحبس الفيديو، نخلي الفيديو كامل، نخلي الفيديو كله هكا. شفتي؟ ها. وما شاء الله ثقة تامة، ثقة تامة. تهز تليفونك غادي جاز تليفون، ما كاينش الخوف. ها شوف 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 ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا شوف، انا كنعرف ناس هنايا، عندي صديقات واصدقاء. ما شاء الله راه الأسرة المالكة كتجي هنا تقريبا، كيجيو فنانين مشهورين، كيجيو يعني من كل. شفتوا الدنيا كيف ما شاء الله ما شاء الله. وكنتمنى لي اول مرة يشوف قناتي ما يبخلش عليا باشتراك وتعليق. شوفوا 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 ما شاء الله، فوق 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 فوق. انا كنت كنطلع الفوق على فكرة قبل ما نسافر للخليج، كنت كنسافر الفوق انا. شوف شوف، كنت كنطلع الفوق لان كاينه الطريق. انا جاية لهي نشوف الناس، نشوف شي ناس هنايا ونشوف هنا. بلاتي، لهي لتحت كاين البحر. شفتوا البحر؟ كابو نيغرو، هذا هو كابو نيغرو، يعني الراس الاسود. ومرة قلت لكم على هاد كابو نيغرو، مكان معروف بحري سياحي ما شاء الله. جو بارد، الدنيا خاويه. المهم انا غادي هنا غنوقف الفيديو، نقول لكم الى اللقاء، الى فيديو ثاني ان شاء الله.